لقد نصفتنا الصناديق، الحمد لله. نحن سنكون عند حسن ظن المنتخب بالدرجة الأولى، وسنكون عند حسن ظن المواطن بالدرجة الثانية، لأن الصناديق هي اللي زكاتنا وهي اللي أعطاتنا، وغادي نكونوا لا إقليميا ولا محليا في خدمة المواطنين إن شاء الله. هذه كلمة بغينا نقولوا على أننا نشكروا الجميع، نشكروا إخواننا المنتخبين اللي انصفتهم المواطنين، ونشكروا إخواننا المنتخبين، المنتخب والمواطن سواسية أمام هذه التزكية. ونتمنوا التوفيق ونتمنوا المدينة طنطان تزيد للأمام. الرؤية ديالكم المستقبلية سعادة الرئيس؟ الرؤية ديالنا المستقبلية بعدما أصبحت المجالس الإقليمية لها اختصاصات أوسع وأصبحت آمرة بالصرف، وممكن هذا غادي يعطينا واحد بعد نظر أننا نخلقوا واحد التنمية حقيقية داخل الإقليم تتساوى فيها الجماعات والبلديتين. رسالتكم الدائمة للساكنة؟ شكرا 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 لكل مواطن غيور، وشكرا لمن أحسن الاختيار، وشكرا لمن لم يحسن إذا انتبه لتوجيه للحقيقة الضائعة. ونتمنى من الله يكون الجميع أصاب.